اسمع الكرغولي، اسمع ابو صبع اللي فمو خاسر يا الارهابيين. اسمع هاد البنيات شنو قالوا. هاد من شعبين عندهم تاريخ، عندهم حضاره، عندهم ثقافة اللسان، ماشي بحالكم نتوما كتمشيو لتونس، هاد الدربوكه، هاد تونس خايبه، هاد تونس ما فيها ما يتشاف. اسمع هاد البنيات اللي خليط متجانس بين مغربية وتونسي، عطاونا هاد الفاكهة هذه اللي انت غادي تشاهد وغتبقى تضحك. اسمع الكرغولي. الابتسامة من هوني لهوني، شنو هذا؟ خاطر انا في تونس. تونس العزه. تونس العزة، تونس هنا. تونس الدليله. تونس العزة، تونس هنا. تونسية non؟ اي، تونسية ونصي مغربية. وتعيش فيه؟ نعيش في ايطاليا. اللهجة المغربية مسيطرة شوية مع انك تونسيه. خاطر امي مغربية، امي تسيطر في البيت، امي تسيطر في الدار. تحية للوالد، وان شاء الله ما يتفرجش فينا يا ربي. يا ربي امين. ليه، حتى ابونا تعلم يحكي مغربي، هو زيدا ولا يحكي مغربي اكثر من تونسي. امك تغني انا مسيطرة في الدار، انا مسيطره. مسيطرة، مشيك مسطرة. مشيتكم مسطرة العيلة كلها، برافو. ولكن تونس ديما كتبقى هنا، تونس ديما. حتى امي تحب تونس برشا. نحب كلنا تونس، خاطر تونس مليئة بزاف ديال الحوايج زوينين اللي الواحد يقدر يمشي يشوفهم، يعني مآثر تاريخية وتا modernes الواحد انه يقدر يمشي يشوف. كاينه الحياة حتى في الشتاء، يعني ماشي غير في الصيف، كاينه الحياة زوينه، الدور، البلايص محلولين، الناس طيبة القلب حتى في الشتاء، يعني ما تجوش غير في الصيف، جيو حتى في الشتاء. في الشتاء. حتى في الشتاء، آه. وكلتهم زايدة الفريكاسي، يحبوا برشا الفريكاسي. فريكاسي كلنا مقرونه، كلنا كسكسي. مش يخليوك تحكي. كسكسي بالعصبين و اي، مقرونه، كلنا. كلنا شوربه، كلنا الرشته، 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 وكنا شو اخر؟ كنا كل شيء. كلنا كل احنا شيء. ناكلوا كل شيء، عندنا زوز حوايج ما نحبهمش في تونس: الملوخية واللبلابي. ليه، الملوخية نحس بها حنة تعجبني، واللبلابي خاطر انا سامحوني يا توانسة. انا يعجبني اللحم تاع الملوخيه، خاطر يكون اطيب لحم كلته في حياتي كامله. شنو؟ ترى في عمايل هكاكا، فهمت؟ يعني حاجات تضحك، فهمت؟ هنا في تونس الناس ملي كيسمعوني نتكلم معاهم ما يقولوش لي واش انت touriste، يقولوا لي واش انت ليبية. وملي نقول لهم لا انا مغربيه، يقولوا لي مراركه. تو باش تقولوا للتوانسه كيما قلنا اللي في ايطاليا باش يجيو لتونس. تعملوا des promenades في حدا البحر، الجو محلاه على مش كيف الاخر. ايطاليا. ما بارد. فماش برشا برد، الماكلة سخونه. بنينة. تسخنك من الداخل، يعني ما تحسش نهائيا بالبرد. جيو، مرحبا بكم. اما اهم حاجة جيبوا معاكم برشا فلوس، خاطر تونس غالية شويه. تونس غاليه.